السلام عليكم الاخوان. اليوم ان شاء الله غادي نتكلموا على هاد الريليهات، الانواع ديالهم والطريقه كيفاش تنفحصوهم، يعني باش نعرفوا الاقطاب تاع اطراف الملف ونعرفوا الاطراف ديال المدخل الكهرباء والاطراف المخرج. نبداو بهاد النوع هذا اللي هو ديال 5 ديال الاقطاب. عندنا فيه اطراف الملف اللي هما 85 86. عندنا مدخل الكهرباء مباشرة من البطارية، وهذا هو المخرج ديال الكهرباء. ولا هذا يعني في الاول تيدخل لينا من هنا وتيخرج من هنا، من بعد فاش تنعطيو جهد لهنا موجب وسالب تتحول لنا الكهرباء من هذا القطب لهذا القطب هذا. بالنسبة لهذا النوع هذا ديال الغمازات، يعني هذا كاين عندنا فيه 4 الأقطاب، وكاين هذا ديال 3 الأقطاب. كاين عندنا هذا ديال الدراجات النارية فيه 2 الأقطاب لا غير. هذا تيخدم على 6.4 فولت، هادو تيخدموا على 12 فولت، وهذا 12 فولت. بالنسبة لهاد المعلومات هادو 2 4 في 21 واط، هادو تيعني بأنه تيخدم لك 2 المصابيح تاع 21 واط أو 4 المصابيح تاع 21 واط. هذا نفس الشكل تيخدم لينا 2 المصابيح تاع 10 واط ولا 2 المصابيح تاع 8 واط. مثلا في حالة ما عندناش هاد المعلومات هنا، ما عندناش هادو، يعني باش غادي نعرفوا القطب 85 من القطب 86 من القطب 87 او القطب 30. اش نديرو؟ تنجيبو سالب وموجب ديال البطاريه، نعتبروهم هما هادو، تنفحصوا عشوائيا هكا، ما تنسمعوا والو. هكا والو، هكا والو. نجيو لهنا نديرو هكا. دابا هنا فاش نسمعوا هاد الطقطقه يعني تيعني لينا بان هادو هما الاقطاب 85 86. يعني هادو حيدناهم عرفناهم اللي هما قلنا 85 و 86. بقى لينا باش نعرفوا هاد القطب هذا 30 مدخل الكهرباء. الافوميتر تنديروه على وضع الصفاره. تنجيو مثلا لهاد القطب هذا عشوائيا، يعني هذا هو المدخل الكهرباء. في الاول قبل ما نديرو الكهرباء تيدخل لينا من هنا وتيخرج من هنا. نديرو هكا ونشوفو. يعني دابا كي قلنا هكا، يعني هذا هو 30 وهذا هو 87 من بعد فاش تنديرو سالب وموجب تدوز لينا الكهرباء من هذا القطب هذا لهذا. هادو كي قلنا ما عندناش مشكل كيما درنا لهم سالب وموجب ولا موجب وسالب، حيت هما عباره عن ملف. دابا غادي نشوفو واش باقي لنا الكهرباء تخرج لينا من هنا. ما بقاتش. نشوفو هنا دابا هي ولات تخرج لينا من هنا. هانتوما هي بترجع لهنا، هنا ما كايناش، هي رجعت لهنا. هاد الريلي هادي باش نعرفو الاقطاب، القطب الموجب والقطب السالب، تنجيو عشوائيا تنديرو هكا. دابا هكا هانتوما هكا عطاتنا طقطقه. في هاد الحاله هادي خصنا نعكسو هاد الاقطاب، يعني مثلا هذا هو الموجب تاع البطاريه وهذا هو السالب، درنا لهم هكا عطاتنا طقطقه. هذا اللي كان موجب تيخصو يجي لهنا، وهذا اللي كان سالب تيجي لهنا، يعني تنعكسوهم. هذا الموجب ديال البطاريه هو تنديروه على الموجب اللي هو هذا. تنجيبو السالب ديال البطاريه مع السالب ديال المصباح، تنديروه هنا في الجزء السالب.
لينا تيبقى لينا المخرج تاع المصباح والموجب المصباح. هذا نفس الشكل كي قلنا. هذا فيه 3 الأقطاب وهذا فيه 4. هذا واخا فيه 4 راه خدمنا حنايا ب3 الأقطاب إلا رديتو البال. وهذا يعني هذا ما خدمناش به، هذا ما خدمناش بها. يعني نفس الشكل ديال هذا. الا لقينا هادو ديال 3 الأقطاب اش تنديرو؟ تنجيو نفس الشكل تنقيسو عشوائيا. انا ما عنديش هذا الريل هادي ولكن نعطيكم غير الفكره. تنقيسو عشوائيا نفس الشكل كي درنا هنا. تنبقاو تنقيسو هكا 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 حتى تنسمعو الطقطقه. فاش نسمعو الطقطقه تنعرفو بان هادوك الاطراف خصنا نقلبوهم، يعني الموجب تيولي سالب والسالب تيولي موجب. هذه ديال جوج الاقطاب. تنجيو مثلا هذا الموجب ديال هذا هو الموجب ديال البطاريه، نجيو نديروه مثلا هنا. نفرض السالب د البطاريه مع السالب ديال المصباح ها هما تنجمعوهم هنايا وتنخليوهم. الموجب ديال المصباح اللي بيخدم لينا الغمازات وتنديروه مثلا هنا. يعني دابا في هذه الحاله اش وقع؟ البوله وقعت شاعله. يعني في هذه الحاله خصنا نقلبوا هاد الاطراف. يعني تنجيو لهنا وتنعرفوا بان هذا هو المدخل وهذا هو المخرج. دابا مزيان من الداخل. هذه كيفاش دايره. بالنسبه لهاد الريلات جداد ولاو فيهم هاد الايسيات، فيهم هاد المكتفات، فيهم هاد الترانزستور، وفيهم هاد المقاومات مع الدايود. يعني هادو هما الاجزاء من اشي تكون. بالنسبه لهذه هذه تاع الدراجه الناريه. بالنسبه لهذه هذه فيها ملف. هذا هو الملف 85 86 اللي هو هذا وهذا. فاش نعطوه سالب موجب تيتحكم لينا في هذه هاد القاطعه. يعني تتحول لنا الكهرباء من 87 ل 87. غيكون تيبان لكم هذا الجزء هذا هنا. نقربها. بالنسبه لهذه هذه تتخدم الى لاحظتوا تتخدم ب 120 فولت AC وتتخدم ب 28 فولت DC مؤقت. وفيها مكتف مقاومات. وفهادو هما المركبات من اش تكون. نكتفيو بهذا القدر هذا. الفيديو اخر غادي نحاولوا نخدموا بهذا الريلي ديال الغمازات ونديروا لهم الطريقه ديال التركيب ديالهم. وشكرا على حسن المتابعه.